الشروط ديال المسابقة شنو هما؟ اول واحد في العالم العربي في ال gaming الدراري. يو واش الدراري والدريات، ومرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو ديال اليوم الدراري برعاية المايك جديد. الدراري قولوا لي مبروك، اي واحد قال لي مبروك الدراري غندير ليه قلب الدراري في هذا الفيديو هذا. فين ما كان، فيسبوك مرحبا بكم، في يوتيوب مرحبا بكم، في فيسبوك، وبجوجكم الدراري مرحبا بكم في الانستغرام الدراري، اللي هو هذا اللي غادي نديرو فيه هذه المسابقة اللي غتكون في هذا الفيديو الدراري. ومادام كاين مسابقة وكاين متجر غامض، يعني غيكون المتجر الغامض هو المسابقة الدراري. ثاني حاجة الدراري، بغيت اي واحد دار like ودار اي حاجة دعمنا الدراري في الفيديو اللي فاتوا، بغيت نشكرك بزاف بزاف اخويا. دير السمية ديالك في commentaire وال ID ديالك باش نبقى عاقل على الدراري. ومرة مرة الدراري غندوز الفيديوهات باش نهز ال ID يات وغندير عليهم مسابقات خنفوشاريه الدراري. دابا الدراري شنو هو ال plan؟ كاين متجر غامض، حنا دخلنا ليه الدراري 9 ايام، يعني البارح كانت الدراري حنا جينا معطلين شوية. so دابا الدراري غنبداو نحرقوا في هذا المتجر الغامض الدراري. عندنا 242 diamond ات الدراري، الدراري ما قدوناش غادي نعاودو نشوبيو الدراري. المسابقة الدراري غادي نتكلم عليها في الوسط ديال الفيديو الدراري، غنحاول انني في الوسط الفيديو الدراري غادي ندوي على المسابقة، وغادي تكون ثلاثة الناس، غنديروا الدراري اربعة الناس باش تكون شوية الدراري سميتها، غنديروا لاربعة الناس الدراري باش تجينا شوية زوينة الدراري. يلا الدراري، اول حاجة غنديروا اننا غندخلوا المتجر الغامض الدراري. ودخلنا المتجر الغامض الدراري، وهذا هو المتجر الغامض، كيبانوا فيه skin ات اللي زوينين بزاف الدراري. وبغيت نقول لكم الدراري بلي غادي ناخذ تليفون جديد ان شاء الله باش راك ال qualité تكون زوينة الدراري، وداكشي يكون هو هذاك يكون. 8 hours later. ورجعنا الدراري من بعد اننا عيطنا للوالد الدراري، الاب ديالنا الدراري، وما يمكنش اننا ما نجاوبوش. الدراري راه سخط سخط الدراري، سخط سخط، مسنا الدراري نديو سخط. فالدراري شنو غنديرو دابا؟ هو اننا الدراري غادي نحاولوا نحرقوا. كيبان لي الدراري بلي skin ديال الدري من الفوق واعرة الدراري، بالرجوله كيبان بلي skin زويون الدراري، skin الدريه الدراري كيبان زويون تا هو الدراري. فغنبداو على بركة الله، جرب حظك الدراري، غنبداو بحال هكا وغادي نضربوا. صوت ال game الدراري شوية طالع بزاف، غنديرو stop. واحد جوج ثلاثة، 66. خلاص خلاص بلا صياح. اسد الحظ الدراري، اسد الحظ، اسد الحظ الدراري. ما ندخلوش للمتجر، نجيو هنا الدراري ونحيدو الصوت ديال ال game شوية الدراري، نقصو بحال هكا الدراري، ونرجعوا للمتجر الغامض اللي ما متجر ما تاع الدراري. شو ال skin ب 400؟ واو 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 واو، هادشي غالي الدراري بزاف، 66 الدراري، واخا نكونوا حنا اللي دايرين حقود حقود. بزاف الدراري. نشوفوا الاخرين الدراري، ما شنو هي هاد اللعيبة هادي؟ شوفوا هادشي هذا كيدير الدراري، واش هادشي خنفوشاري ولا ماشي خنفوشاري؟ الدراري متجر ما فيه والو الدراري، متجر ما فيه حتى لعبه الدراري، متجر باسل ما فيه حتى حاجة الدراري. كنت باغي ناخذ الحاضنة، شحال دايرة الحاضنة؟ Max 1300 الدراري. فشنو غنديروا الدراري؟ هاد الفيديو الدراري كيبان لي غادي يكون غير خفيف الدراري، so ما كيبانش لي حتى حاجة، ما كتبان لي الدراري في هاد المتجر زوينة. داكشي علاش الدراري غادي نقول لكم المسابقة ديالك الدراري، انا كيبان لي ما نخسر حتى diamond على هاد المتجر هذا، حتى بان لي ما متجر ما والو. donc الدراري اول حاجة غادي تكتب ال ID ديالك في commentaire ياك. ثاني حاجة وانك غادي طاغيني في الانستغرام، طاغيني التصويره، طاغيني في الدراري في الانستغرام. شنو غطاغيني في ديك التصويره؟ التصويره غتكون فيها هاد اللعيبات الدراري، هاد level up الدراري، هاد level up الدراري دابا كيطلعش لي انايا هذيك اللعيبة ديال ان خاص يكون عندك داك العرض ديال 570 diamond، طبعا 580 diamond غطاغيني فيها الدراري. so شنو غنديروا الدراري؟ غادي نحاولوا نديروا ثلاثة الكونطات ولا اربعة الكونطات، غادي نشوبيو لهم داك اللعيبة وغادي ناخذوا لهم بطاقة الحاضنة وغادي نحرقوا لهم الدراري هاد الحاضنة ديال اللي اسطورية ديال بصح الدراري، اسطورية فيها كاع ال skin ات اللي كانوا عندي في هاد ال compte، في ال compte الاول الدراري، وهاد ال compte ما فيهش، ولكن راه skin ات زوينين الدراري. فغادي نحاولوا اننا نجيبوا ليه بطاقة الحاضنة اللي عنده تخفيض فوق من 90 فوق من 80% الدراري. donc شنو هو الدراري شروط المسابقة؟ هو انك تكتب ال ID، من احسن الدراري انك تكتب ID كيف ما كان الدراري ال ID ديالك، وانك غادي تصيفط ليا في طاكيني في انستغرام الدراري بالتصويره ديال اللعيبة اللي قلت لكم الدراري، وحداها تخفيض شحال جاك، فهمتي؟ وغادي نتواصل معكم بالدراري وغادي نشوفوا الكونطات وغادي نديروا فيهم فيديوهات جداد الدراري. so كلشي غادي يدار الدراري فيديو جديد وغتزاد بصح. انا الدراري ما بان لي حتى حاجة في هذا المتجر، يعني ما كاينش علاش غادي نخسر الفلوس الدراري. وبغيت نقول لكم شكرا بزاف عاوتاني لاي واحد دار like كاملين الدراري. هاد الفيديو بغيتو يتفرقع ب les likes شحال ما درتو الدراري. بغينا الدراري نبداو ستريمات فيسبوك، اشهار غير بالخفه الدراري، اشهار بالخفه الدراري، بلي غنبداو نديرو ستريمات في فيسبوك ان شاء الله دائما على ما حان الله الدراري. وبدينا كنطوروا شوية بشويه، حتى يوتيوب غيكون فيه ستريمات ان شاء الله، ولكن فيسبوك غتكون بنسبة كبيرة الدراري في فيسبوك. فهذا ما كان اخوتي في هذا الفيديو. شروط المسابقة قلتهم لكم، اي حاجة عندك بغيتي تدوز معايا دوز انستغرام، مرحبا بك اخويا. غادي نصوروا فيديو تكونوا هرباني بالكونطات ديالكم، تخفى يكون طالع ويكون عندك ديك اللعيبة الدراري باش نشوبيو ال maximum الدراري وكلشي يستافد. فهمتوا كيفاش الدراري؟ هذا ما كان. طاقي صحابك في كومونتيرات باش حتى هما يشاركوا، باش حتى الا ما جاتش فيك انت الحظ ويقدر يجي فيك اخويا، على الاقل يجي في واحد في compte ديال صحابك، ولا انت طاقي راسك الدراري. علاش ما طاقيش راسك وانت تكومونتي ب compte اخر وتكون عندك واحد ال pourcentage انك تربح بزاف الدراري؟ هذا ما كان خوتي. فيديوهات جاني غيكونوا هربانين الصاط، فيديوهات القدام نتوما يكونوا هربانين. حنا بغينا الدراري نديروا ال maximum ديال les vidéos في هذا الصيف هذا، وبشويه بشوية غنطوروا ال qualité ديال المونتاج، ال qualité ديال الصوت، وال qualité ديال الفيديوهات، باش نكونوا حنا الرقم واحد في العالم العربي في ال gaming الدراري. حتى حاجة مغربية الدراري، كلشي يقدر، كلشي غنقدروا نديروا ان شاء الله. فهذا ما كان اخوتي. تابوناو باش ما تندمش، راه ما غتندمش اصاحبي، ما غتندمش ديال بصح، ما غاديش تندم، حيت حنا الدراري عارفين شنو كنديروا. ان شاء الله غنوصلوا لداكشي اللي بغينا وغتوصلوا معنا لداكشي اللي بغينا الدراري، وكلشي غادي يكون فرحان. بارطاجيو اخوتي فيديوهات every day. تهلاو في راسكم بزاف.